السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ومتهنيين في حياتكم. دائما مع الوصفات. وصفة اليوم هي وصفة مدربل بالصلصة البيضاء او la sauce blanche. نبدلو شوية، نعرفوا نبدلو شوية من الباذنجان، يعني وصفة اللي نعتمدها انا كيفاش ندير الباذنجان تاعي. انا ما نديروش ب sauce tomate، كي نديرو ب sauce tomate ما ياكلوهش. صافي بدلت وغيرت ودرت sauce blanche. هنا عندي ثلاث حبات باذنجان. انا دائما الباذنجان نحب ندير معاه البطاطا، يعني باش نكلخ لهم شوية نكلخ لهم شوية وياكلوه. باذنجان دائما مدربل نحب ندير معاه بطاطا sauce blanche. انا ما نحبوش ب sauce tomate البنات، انا وحده ما ناكلش sauce tomate، ما ناكلش باذنجان ب sauce tomate. نحبو دائما هذا مدربل، لا مانيش نهضر على الكغاتان ولا، لكن مدربل ما نحبوش ب sauce tomate، نحبو sauce blanche. اول حاجة واش راح درت؟ قشرت الباذنجان تاعي، قطعته الى دوائر. راح ندير له الملح والماء دائما باش ما يشربناش. وحقيقة البنات يعني هذه الطريقة كي ديريها والله ما يشرب لنا الزيت. واحد يهدر الصراحة، ديري كمية مليحة من الماء من الملح عفوا، ديري الماء وخليه حوالي ربع ساعة ولا، ومن بعد صفيه. هاي هذه خليه ومن بعد صفيه. هنا بعد ما خليته توم رصا نرجع للبطاطا تاعي، قشرتها ثاني راح نقطعها des rondelles ولا دوائر. انا برك باش نضيفها للباذنجان. قلت لكم عفوا، انا الباذنجان تاعي ما نحبش نديرو ما نحبش نديرو وحده، نحب ندير معاه البطاطا. بعد ما قطعت البطاطا تاعي اكيد ندير الزيت سخون باش نقليها، وراح نرجع la sauce. هنا la sauce واش راح ندير؟ بحبه بصله ولا نص حبه على حسب الكمية اللي عندك. راح نقشر البصله تاعي نقطعها، انا نحب نوسيها في الاشياء في الروبو ولا نرحيها في الروبو، وندير معها سنينة ثوم، يعني واحد 4 ولا 5 تاع الثوم، وراح نطحنهم. يعني تحب تربيهم ما كاش اشكال، برك هنايا باش يعني ما نتعبوش روحنا. هنايا شوفوا البنات البصل تاعكم كيما يحب، شوفوا كيفاش يجي منين داك ما يحبش يتاشينا مليح. ديروا له كمية قليله، يعني ديري البصل تاعك ضربيه شوية، دورية كيما نقولوا، كيما يحبش يتقطع لك زيدي له الماء البنات، راح يتاشي معاك بودره، راح يتطحن معاك بودره. خليت البصل تاعي ورجعت بهنا الزيت تاعي كانت سخنت، بديت نقلي في البطاطا تاعي. كان عندي هنا طريف دجاج، يعني كمية صغيرة برك، اللي ما تحبش ديرو ما ديروش، اصلا بلا دجاج ويجيبني البنات. هنا برك كانت عندي كمية نزيدو شوية البنه برك. نقطع الدجاج تاعي هنا الى قطع ولا كيما بغيتي عفوا، وراح ندير الزيت في المقله، يعني سكالوب ولا blanc de poulet ولا ما ديريش. انا اصلا مني ذاك يجي دائما كي تكون كاين ديري، كي ما تكونش ما ديريش. ديري الزيت تاعي تسخن، ندير عفوا ندير الزيت تاعي تسخن. بعد ما تسخن الزيت راح نرمي اول حاجة الدجاج ونخليه يتقلى. هنا بعد ما تقلى لي جيت ضفت الدجاج تاعي عفوا، ضفت له هذاك البصل والثوم اللي كنت عشيتهم مليح، وراح نضيف له برك sauce blanche. اكيد راح نضيف شوية فلفل، واللي تحب الزنجبيل، وشوية قرفه. يعني القرفه ماشي حاجة، اللي تحب ديرها ديرها، اللي ما تحبش ديرها ما ديرهاش. انا هنا ما درتش القرفه، درت الفلفل ودرت سكنجبير برك sauce blanche، يعني القرفه normal عادي فيها. هنا ها هو الباذنجان تاعي بعد ما درته في الماء وخليته حوالي ربع ساعة، راح نعاود نقليه، راح نجيبو نقليه. هنايا راهي تقلات la sauce تاعي ثاني، راح نمرقها، يعني يد هنا يهدنا في المرقه والباذنجان. ضفت شوية حميصه، هنا نرجع للقدرة تاعي، نضيف الحميصه ونضيف الملح. ها هو نخليه يتقلى. لحد الان مازال ما مرقتش القدرة تاعي، يعني راهي تتقلى غير بالعقل. وهنا الباذنجان راني عين على الباذنجان وعين على القدرة تاعي. هاي هنا عفوا البنات راحت لي ذيك المقطع تاع يعني ما كنت مرقتها وخليتها طابت. كي طابت طفيتها، يعني تجي صوص شوية عاقده. هنا كيفاش درت البنات، نحيت كامل كي طابت المرقه نحيتها كامل حطيتها، ومن بعد استفت الباذنجان. بديت ندير couche باذنجان couche بطاطا، وندير شوية la sauce، couche باذنجان couche بطاطا، وندير شوية la sauce. ويعني كيما راني استفت الباذنجان والبطاطا، بعد درت شوية هذيك la sauce تاعنا، ومن بعد زدتها هي باذنجان بطاطا. نستف الباذنجان تاعي ونزيد la sauce. ولا تحبي يعني تحبيش ترمي كلشي على مرة، انتي واش بغيتي. هاي كيما راكم تشوفوا هنايا قلت لكم la sauce، يعني درت فيها بصل البصل والدجاج، الثوم، شوية سكنجبير والحميصه، قليتهم مليح مليح ومرقتهم، يعني عادي صوص عادي. ومن بعد كي طابت المرقه نحيتها وبديت نستف. هنايا هذه كلمسه اخيرة، كان عندي شوية جبن ربيته وقطعت له المعدنوس، يعني باش نديرو الوجه الشباب نخلعوهم، هو غير باذنجان مدربل. البنات ها هنايا راح نغطيها، هنايا نغطي القدرة تاعي ونخلي برك الجبن، ماشي حاجة، واحد دقيقة ولا زوج الجبن تاعي يذوب ونطفي القدرة تاعي. هنا البنات ها هو الطبق تاعنا في صحن التقديم، يعني ولا غير يجي بنين. انا يعجبني ندربل هكا، قلت لكم ما يعجبنيش ب sauce ال tomate، يعني يجيب كيما الكغاتا، يعني كي تنشف هذيك المرقه وكاع يجي كي شغل كغاتا درتيه في ال four، وانت ما درتيش في ال four، درتيه في القدرة. واش نقول لكم البنات، ان شاء الله يعجبكم طبق تاع اليوم، طبق مدربل بالصلصه البيضاء. في فيديو اخر ان شاء الله، واش فيه واش ما فيهش العالم ربي. سلام. شوفوا البنات هنايا رجعت شوفوا هنا برك المرقه، يعني ولا غير البنات تقولي درتيه في الكوشة، يعني ولا درتيه في الكغاتا، وهو ماشي كغاتا، طيب في القدرة.